تعالي اقولك افضل طريقة ممكن تعملي بيها المكرونة بالصلصة. لو جربتيها مش هتبطلي تعمليها وهتعتمديها على طول. الطريقة دي اسمها طماطم كونكاسيه. بس قبل ما نبدأ، لو اول مرة تشوفي وصفاتي، انا معاكم من مطبخ عامر. ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو لو عجبكم، وتدعموني باشتراك للقناة. نصلي على النبي. ومعانا بقى كمية من الطماطم زي ما تحبي بقى، عايز تعملي نص كيلو، ربع كيلو، كيلو، براحتك خالص. هنجيب الطماطمايه كده ونعمل فيها نشقها كده من النص، وممكن نشقها من تحت علامة اكس. تمام، الاتنين يقضوا الغرض يعني. طبعا هنكون شايلين منها القمع بتاعها اللي فوق ده، وانا مش عارفه اسمه ايه. هنحط بقى 3 فصوص من الثوم، ومعاهم قرنين من الفلفل الرومي اللي هو لونه احمر ده. اللون الاحمر طبعا بيدي لون حلو قوي للصلصه بتاعتنا، وبيدي طعم كمان حلو. معايا بقى نص معلقه صغيره من الكزبره، اسفه، الكمون. ومعايا معلقه كبيره من الفلفل الاسود، معلقه صغيره مليانه من الفلفل الاسود. ومعايا نص معلقة صغيرة من الشطة، بتدي طعم حلو جدا جدا. ومعايا نص معلقة صغيرة من الكزبرة. كل التوابل اللي احنا بنحطها مطحونة. معلقة صغيرة مليانة من السكر، نص معلقة صغيرة من الملح. ما تستغنوش عن السكر لانه حلو جدا، بيمنع الحموضة. حطيت بقى ربع كوباية من المية، وعايزة اقولك ان هي كانت كتير شوية كمان، يعني نحاول نخليها اقل من الربع. خلاص كده. ونحطها بقى على نار يعني متوسطة، لمدة مش أقل من نص ساعة، وهوريكم شكلها. أنا عارفة إن كلنا بنعرف نسلق المكرونة، بس عايزة أقولك على معلومة مهمة جدا هنا. مية سلق المكرونة هنضيف لها ملح بس، اوعي تحطي زيت، لان الزيت بيخلي اي صوص انت هتحطيه على المكرونة متزحلق من عليها ومش ثابت خالص. الحاجة التانية ان احنا هنسلق المكرونة وتكون مستوية وطرية، بس مش لدرجة ان هي تبقى طرية قوي، لان احنا هنعمل فيها خطوة في الاخر هقولك عليها. بعد ما حطيت الطماطم بتاعتي على النار بالتوابل بكل الكلام ده، على نار متوسطة واقل كمان علشان تنزل ميتها، هسيبها تبرد. انا طبعا هنا ما سبتهاش تبرد. الخطوة دي مهمة جدا بقى. الشق اللي احنا عملناه في كل طماطمية بيسهل عليا ان انا اشد القشرة من عليها بسهولة. طبعا هي لو باردة انت هتشديها بايدك عادي، فهيبقى سهل جدا. طيب انا لو مش بحب الفرهدة دي وعايزة اضربها كلها في الخلاط عادي من غير ما اقشرها، تمام جدا، هتتعامل معاكي وتبقى كويسة، لان القشرة اصلا واخدة تسوية حلوة مخليها طرية. خلاص كده. طيب ممكن بعد ما تضربيها في الخلاط تصفيها بمصفى من القشر، وهتبقى تمام وزي الفل. مش عايزة تصفيها خلاص عادي برضو، بس الافضل انك تشيلي القشر بتاعها زي ما انا بعمل كده. كل الطرق هتؤدي لنتيجة حلوة معاكي طالما اديتيها درجة السلق دي. خلاص. هبدأ بقى اشيلها لها واجيلكم. بس اهو طلعنا بقى كمية القشر بتاعتها بتاعتنا كلها. هضغط عليها بس كده عشان لو في شوية اي عصير طماطم ما يبقاش حرام علينا يعني، من باب عدم الاسراف. وبس كده. وهنزل بيها في الحلة. في الخطوة دي انت ممكن يعني تحطي معلقة زيت او معلقة سمنة وتسخنيها وتنزلي بالطماطم بتاعتك، ولكن انا استسهلت وحطيتها كده، وحطيت عليها معلقتين الزيت اللي انا عايزة احطهم، والامر تمام جدا، مفيش اي مشكلة. خلاص. شايفة القوام بقى بتاعها عامل ازاي؟ واصلا هي كده لسه ما تسبكتش ولسه اللون ما ظبطش، اهي الزيت اللي انا قلتلكوا عليه. هنسيبها بقى ان هي تتسبك كده مع نفسها شوية. اهم حاجة ما نعليش النار قوي عشان ما تتحرقش. تمام، اتسبكت بقى معايا زي ما انتوا شايفين. عايزه اقول لكم التصوير ظالمها جدا ومش موضح لونها في الحقيقي احمر اكتر من كده بكتير، واللون تحفه جدا. وشايفين صافيه ازاي؟ طبعا انا سلقه بقى المكرونه، هنزل عليها بالصلصه. وزي ما قلت لكم في خطوه سلق المكرونه، ان انا ما طرتش المكرونه قوي بس هي مستويه. ليه بقى؟ لاني هحط المكرونه بالصلصه على النار واديهم تقلبتين كده مع بعض، مش اكتر، علشان ما تعجنش معايا ولا تبقى شكلها مش مظبوط. خلاص كده. طبعا الناس اللي بتحب المكرونه غرقانه صلصه زي حالاتي كده هتستمتع قوي بالحوار ده. خلاص. هنقلبها بقى تقلبتين 3 كده على النار لغايه ما احس ان المكرونه اتشمعت بالصلصه وخدت لون تحفه. اهو زي ما انتوا شايفين. ما تعليش عليها النار قوي او تخليهاش مده طويله. بصوا بقى هنا خدت لون ايه، تحفة تحفة بجد. وكمان هتبان لكم اكتر في التصوير يعني اللي هو مش هنا.
خلاص. طبعا جنب بانيه بقى، بطاطس محمرة، اي حاجة انت عايزة تاكليها، ده هي بتتاكل كده لوحدها يعني. ما تنسوش بقى لو الفيديو عجبكم تعملوا لايك وشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.